السلام عليكم خوتنا من حداده لحداده، نحييكم كامل، مرحبا بكم مع وزارة العرائس. خوتنا كيما عودناكم واش كاين جديد رانا نحط لكم. دخلنا بال rideau هذا panneau حسين، تجي panneau oui. panneau هايل الله يبارك ما شاء الله في العريض. خوتنا فيه 2 متر على 2 متر 80، هايل ما شاء الله. شحال دار حسين؟ شحال؟ 210 الواحد. 200 220 للزوج. 220 للزوج. 220 للزوج خوتنا، 110 la pièce، 110,000 للواحد، زوج ب 220. كاين فيه les designs، les designs كاين و les couleurs، غير الهبوب وشبوب خوتنا، غير ال clair. شو هذا زوج في الثقة، حاجة كاع واحدة اخرى. خوتنا partagez لنا غير live بارك الله فيكم، ومازال كاين جديد خوتنا، partagez ال live نقول لكم كاع واش دخل اليوم خوتنا. سلام. شحال ال rideau هذايا؟ راهو 110,000 لل panneau، 110,000 لل panneau. كاين هذا. سلام سلام. شوف هذا شحال، شوف ما شفت الاولى هذه ابراهيم. خوتنا رانا في البليده، بليده ولاد عيش، رانا داخل سوق النور في الجواجله. خوتنا رانا داخل سوق النور، سوق نور خوتنا، رانا داخل سوق نور او في المارس marché نور باذن الله. راك عندنا هذا ال design شباب حسين هذايا هاي الله يبارك ما شاء الله، 110,000 ال panneau، زوج 220. خوتنا partagez لنا غير ال live. في العريض شباب. الله يبارك ما شاء الله. ايه gris بزاف. المهم les couleurs كاين خوتنا، مرحبا بكم. زيد. deux panneaux. هذا deux panneaux. 170. 170 خوتنا، زيدوا partagez لنا live بارك الله فيكم. زوج 170، هذا فيه 1 متر 1 متر، زوج 170. deux panneaux ب 170. deux panneaux ب 170. هذا تاع 200 هذا اللي خلاص. ايه هذا في ال brocart. brocart هايل هذا. شو ال tissu تاعو شحال شباب خاوتنا الله ما شاء الله. ها هو زوج 200,000 خاوتنا، 1 متر 1 متر، زوج 200، زوج 200,000. هذوك هما les couleurs ال gris. ايه مازالت ال gris. tapis couloir كاين 3 متر و 4 متر. خاوتنا les pompons 280 للستة، هايلين الله يبارك ما شاء الله. كاين كبيرة مع الصغيرة تاعها les pompons. كبيرة وصغيرة 190. خاوتنا كبيرة مع الصغيرة 190، 190. زيد خاوتنا tapis اللي demandé تو عليه تاع دراري راهو كاين، هاو تاع ستيبرمان مريقل خوتنا. عندنا ال rideau تاعو، عندنا ال couvre-lit تاعو. شحال درنا له ال tapis حسين؟ 200 خوتنا ال tapis، 1 متر 50 sur 2 متر. ها حسين؟ متر ونص على زوج خوتنا، متر ونص على زوج. هاي تاع ال l'auto. تاع ال l'auto غدوه الحد ما نخدموش رويشات خوتنا، غدوه ال repos تاعنا الحد رانا غالقين باذن الله. ها تسمى الاثنين ان شاء الله. هذه سلعه الاثنين خوتنا، سلعه يوم الاثنين باذن الله. هاو سبونج بوب fillettes و les garçons. وهذه واش اسمها؟ ماشا، هذه ماشا يحبوها حسين. شابه ماشا، شابه ماشا. هاي هاي مريقله متر ونص على زوج 200,000. زيد خوتنا tapis ال moucheté هذا كبير ولا صغير؟ كاين صغير وكاين كبير خوتنا. les métrages فيه زوج كاين في ال moucheté. شحال درنا له حسين؟ ايه 260. 260 خوتنا، متر ونص، متر ونص على زوج 260. وحشناها الالاسكا حسين. الاسكا مريقله هذه blanc بال noir، قوة هذه. فيها les couleurs خوتنا كيما عودناكم، les couleurs كاع كاين. 260 متر ونص على زوج. ها مازالت هذه، هاي الالاسكا. ايه gris او الاسكا. هاي متر ونص عليها زوج. مازالت هذه، مازالت ال marron ال moucheté، ومازالت ال gris moucheté ثاني. كاينه كبيرة، كاينه كبيرة فيها. واش كاين خوتنا les couleurs؟ اللي كاين في الصغير كاين في الكبير. اللي حب وحده كبيرة وحده صغيرة، عنده hall شباب، عنده صالون كبير ثانيك كاين. ها الكبيرة شحال درنا لها حسين؟ خوتنا الكبيرة 500,000، فيها 2 متر sur 3 متر، زوج مترات على 3. الله يبارك الهبوب والشبوب خوتنا، هذو راكم تعرفوها. 2 متر sur 3 500,000. هاي الله يبارك orthopédique مريقله. هذه كاينه خوتنا الشوره تاع 3 و6 مخايد راهي كاينه 130، 3 شورات و6 مخايد. للوحدة، للوحدة 45 هكاك صح، 45 la pièce خاوتنا. tapis couloir اللي سقساوني راهي كاينه 4 مترات. 340، 3 متر بال rond، 3 متر بال rond 270. منظمة 3 pièces راهي كاينه 130 للثلاثه، وعندنا هذه 125، الكبيرة 125. خوتنا ال assorti تبان les pompons، شحال درنا له حسين؟ 410. 410,000، اربع بياسات خوتنا، اربع بياسات. الالوان كاين gris، قلت لك gris، grenat وال rose، rose foncé. ها. هاو ال gris، هاو ال bleu vert، وهاو هذا. ال blanc صار خوتنا على الراسي. خوتنا اوزديلاكس. ديلاكس. راهو كاين كاع les couleurs تاوعو. جا شابه. كاين ال gris هذا في ال grande taille حسين. grande taille، لباس. grande taille لباس خوتنا، tissu la haute qualité خوتنا، tissu هاي. la haute qualité، حاجة شابه. tissu. شحال درنا له حسين؟ 620. 620 خوتنا، 620، 3 pièces. هاو ال rose تاعو. وكاين ال gris. وكاين ال gris وكاين البيج. كابوتشينو. trois couleurs. trois couleurs. كاين les modèles بس. sortie تبا خوتنا، راهو كاين les modèles. كاين les modèles. كاين les modèles. les cent deux lits مازالت لك حسين؟ les cent deux lits بقات بزاف تاع 120. ايه. بقات بزاف. خوتنا cent deux lits تاع 120 mille راه كاينه منها، المهم كاين في المحل. كاين كاين. اللي يجي نهار الاثنين باذن الله كاين. تاع 270 كاين. ها خوتنا ال tapis 270 في الصغيره، وكاين هذا في جديد خوتنا، هذا جديد متر ونص على زوج، les couleurs كاين. زيد البوتي دخل حسين، الهيدورا 3 pièces كاين، une pièce كاين خوتنا. tapis هذا 2 sur 3 كاين 250. تاع الكيف. ايه هذه دخلت. الحق ما كاش، كانت في ال dépôt، حوسنا حوسنا صبناه. ايه، شحال دات حسين؟ 30. زوج ب 30 خوتنا، ها هي تاع les rideaux، زوج 30,000. ها. اه noir وين راه كاين. كاع les couleurs كاين. مرحبا بكم خاوتنا. شباحه 75. خوتنا شباحه زوج ب 150، ها هي زوج ب 150. les couleurs كاع كاين، هاي كيفاش تخرج لكم في البوردو هذه. couette تاع فيتنام. و les couleurs كاع كاين خوتنا. ال couette تاع الفيتنام. couette drap. راه عاودت دخلت خاوتنا، drap وزوج مخايد و couette، السعر تاعها 350 خاوتنا، 350. ها اللي جا حوس وما لقاش، راهي دخلت اليوم خاوتنا في الهبوب وفي الشبوب ثاني خاوتنا، حاجة شابه. même ال couette couvre-lit تاعها دخلت. وين راهي؟ ايه تاع العرايس. شحال درنا لها هذه حسين؟ فيها ال rose، argent، doré وال vert. هذه 160 خاوتنا. 160. فيها الالوان. اوسكار. خوتنا الاوسكار les couleurs تاعو كاع كاين. جديد. 310، drap و drap pique وزوج مخايد، les couleurs تاعو كاعهم كاينين. كاين من هي محلول. إيه خوتنا ال couvre-lit هذا deux faces 430، فيه كاع les couleurs تاعو، ها هو كاع les couleurs كاين. زيد دخل هذا تاع 300 خاوتنا، les couleurs كاع عاودوا دخلوا. ها عجبهم هذا حسين. ها الروج شوية ما يعجبهم، grenat ça va، بصح الروج. ها les couleurs كاع كاين خاوتنا، هاهم ال beige، ال gris وال rose وال rouge وال grenat، ال rouge وال grenat. زيد هذا تاع 3800، هذا les couleurs كاع كاين، هذا تاع مشرشف هذاك. مشرشف باب مشرشف. هنايا ها 680، la haute qualité خاوتنا، les couleurs كاع كاين، les couleurs كاع كاين. زيد خاوتنا الكوفيرتا 290 كاين، 300 كاين حسين. كاين. 300 كاينه خاوتنا تاع 300 راهي كاينه، هذو ب l'emballage. حاجة بالطبع خاوتنا، هذه بالطبع، هاي الله يبارك ما شاء الله 290,000. خاوتنا تاع 180 راهي كاينه، هاي الله يبارك ما شاء الله 180 deux places. دخلت 200 ثانيك ب l'emballage هذه خاوتنا، ب l'emballage. ايه ب l'emballage 200,000 تاع 150. الله يبارك ما شاء الله، عجبتهم عجبها هذه هايلة هايلة الله يبارك ما شاء الله. شوف كيفاش دايرة، ها ما شاء الله 2 متر على 2 متر 40، deux places هايلة خاوتنا الله يبارك ما شاء الله. هاي شو التحفار تاعها يجذب، تحفار شباب، تحفار شباب تاعها شباب جديدة. هاي شو ال marron تاعها choco، هاي الله يبارك ما شاء الله. هذه 150 خاوتنا، les couleurs تاعها مازالوا باذن الله يوم الاثنين راهم كاينين. les panneaux إيه كيما les jetés يا حسين، ها كيما الشوره، كاينه الشورات هكا وكاع، ها هم بزاف يسقسوا عليها هذوما خاوتنا. هذو deux panneaux 150، 200، deux panneaux ب 200 خاوتنا. هذو les couleurs كاع كاين، deux panneaux 200 mille. كاين توصيل 58، 58 ولاية توصيل خاوتنا، 58 ولاية خاوتنا. تاع 110 عاودت دخلت، هاي une balle جديده، les couleurs تاعها كاع كاين. دوك نوصل لكم ال numéro تاع مور التوصيل. زيد normalement jeté، مازالت لك jeté خاوتنا؟ ال jeté راهي كاينه منها زوج ب50. بساطات خاوتنا راهم كاينين 60 في la pièce. البضاعة راهي كاينه خاوتنا، مرحبا بكم. و les nappes، ما كاش les nappes جديد حسين؟ كاين 16 pièces. les nappes ايه، وريو لهم. 400 دولار. ها هاي 16 pièces. البضاعة كاينه خاوتنا في المحل، كاينه البضاعه، خير كبير خاوتنا، خير كبير. فيها 12 حبه. ها هي تاع الطروادي هذه حسين. وادي. هذه في الوريده خاوتنا، 16 pièces. شحال دارت حسين؟ 16 pièces 400. 400,000. ال couleur؟ فيها ال argent، ال doré وال rose. خوتنا ال argent وال doré وال rose. خوتنا بارطاجيو لنا ال live، بارك الله فيكم. مازال كاين جديد، مازال. les panneaux شحال يديروا les panneaux؟ ورينا تاع 200، ورينا تاع 110,000 في العريض، وكاين ها وكاين تاع 150,000 في البروكار، كاين هذاك النص بنص 150 كذلك. عندنا 3 pièces هذيك في البصمة يدير 200. هذا مريقل هذا خوتنا، 3 pièces ب 200,000. ها 3 pièces 200,000، deux panneaux مع ال voile تاعو، فيه les couleurs تاعو. خوتنا عندنا ال couvre-lit تاع دراري راهو كاين كيما ال tapis اللي دخلناه، وكاين منه 110,000. كيفاش داير 250؟ تاع الفيتنام، ايه ذوك نروحوا ليه خوتنا. هذا تاع 170 راهو كاين deux places تاعو، وعندنا تاع 120,000 une place تاعو. هذه البالا واش حسين؟ لا لا، هذه هي ايه تاع 300,000 خوتنا. المخدة هذيك مطرحه، هذيك زوج ب 25، كاينه جديد فيها كاين. مرحبا بكم خاوتنا. زيد هذه ال couvre-lit هذا اللي عجبهم حسين، la couleur هذه عجبتهم هذه. الله يبارك، ايه قوة قوه، الله يبارك ما شاء الله. هذه زوج مخايل و couette couvre-lit مطرحه double face 250 خاوتنا، 250. هذا ال arrivage تالي حسين. هاي ما شاء الله، الله يبارك ما شاء الله، زوج مخايل و couette couvre-lit 250. منا ومنا. منا ومنا. ايه منا ومنا 250. 250. غدوه الحد خوتنا رانا غالقين، الاثنين باذن الله نفتحوا من 8:30 نغلقوا على المغرب خوتنا. بارك الله فيكم، نحبكم في الله. بارطاجي لنا ال live هذا. ال numéro تاع التوصيل 0 5 54 59 95 59 16. ها حسين؟ ايوا. 0 5 54، زيد شو حسين باش ما نغلطوش، 0 5 54 95 95 59 59 16. 16. مرحبا بكم، هذا اتصلوا به يجيب لكم السلعة حتى للدار. مرحبا بكم، كاش ما خاصكم عيطوا يخلي لكم هنايا، ماشي مشكل كاع. خونا عماد يتهلا فيكم، كاش حاجة ارسلوا في الواتساب ولا في الفايبر. بارك الله فيكم خوتنا، نحبكم في الله. رانا متواجدين في البليده ولاد يعيش حي الجواجله، رانا داخل مركز تجاري النور خوتنا، رانا داخل مركز التجاري النور، دير marché نور في ال Maps، راك عندنا باذن الرحمن. بارك الله فيكم والسلام عليكم ورحمة الله. الماطلات كاينين، الماطلات تاع 70 راهي كاينه خوتنا في ال D 25، 70 على متر و90، حاجة شابه خوتنا. روحوا شوفوا البضاعة هنا، ها هي حاجة شابه ما شاء الله. الدير 540، عندنا في 90 الدير 680، وعندنا في المتر و60 على متر و90 الدير 11 و80. كاين الشوره هذه راهي كاينه منها الدير 100 mille، شوره وزوج مخايد. بارك الله فيكم والسلام عليكم ورحمة الله. ما شاء الله، بارك الله فيكم. ولاد يعيش، ايه في ولاد يعيش، بليده ولاد يعيش حي الجواجله، رانا داخل marché نور. ما شاء الله، بارك الله فيكم، نحبكم في الله. وما زالت القرعة خاوتنا، اللي حاب يجي يشارك في القرعة مرحبا به. بارك الله فيكم والسلام عليكم ورحمة الله.